عيني. وين عينك؟ وين؟ عيني الخشم كأنه كف مال ملاكم. شدتك بيش يا ولدي كله تكبس. ولا تحكي عليه حتى الله ما يرضى. انت ولا انقص مني كأنك مالك خشب. شدتك بيش يا ولدي. يا من تضحك ذني يتم اللي يقول تعزل جاي. انا ما اطق عليك، احبك والله. بموت عليك. انه بيك انه بيناتنا الحكي بيك ثلاث خطوط عريف. انا لا ما اقدر لك حكي. لا قضيت انا تغني المرس. مريض مريض. خلصتها بس تقح قايم. ولا خشمك ايش كبره من تنام تنزعه. هاي اللحمة اللي بالسيرفس يا ولد. انت وين كتلت هاي الكسرة اللي يمك؟ هاي مسيره جاي تفتر عليه، يمكن راح تطق القهوة. بيليليش. انت اسمك واحدة شو اسمك ابي؟ شامية. يا رحم الله والديك. وانت حب ابيض. اصدقاء على المربع ليش شنو السالفة؟ شباب كيف سعر المربع مالي؟ شوف البيجامه مالته كأنه كيس مال حنة. غير تموت. غير كأنه صابونه ترقي. عسكرية. شكرا مصطفى حبيبي. هاي شنو كانها ميزانية مال مي. هاي ساعتك ايش كبرها؟ عمي كسره وعطش. تفصيخ يم القهوة. شوف بيها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله العمي. اوه اخيرا صار لي شهرين حطها بالمحل ومشتري منه، هسه يلا باع. على الله خير.